اللهم أنت قلت وقولك الحق المبين. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم. ومن أصدق من الله قيلا ومن أصدق من الله حديثا. لا إله إلا الله الذي توحد بالملك والملكوت وتفرد بالعظمة والجبروت، لا يحول ولا يزول ولا يموت. لا إله إلا الله المتوحد في الجلال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا، المتفرد بتصريف الأمور على التفصيل والإجمال تقديرا وتدبيرا. لا إله إلا الله العظيم الوهاب الغفور التواب، سبحان من خضعت لعظمته الرقاب. لا إله إلا الله رب الأرباب ومسبب الأسباب وخالق خلقه من تراب، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب. وصلوات الله وسلامه على رسوله النبي الأمي الذي أرسله إلى جميع الثقلين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم لك الحمد على نعمك العظيمة وآلائك الجسيمة، حيث أنزلت إلينا خير كتبك وأرسلت إلينا أفضل رسلك وشرعت لنا أعظم شرائع دينك وجعلتنا من خير أمة أخرجت للناس وهديتنا لمعالم دينك الذي به ليس به التباس. لا إله إلا الله العظيم الحليم. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره، فأهل أنت أن تحمد وأهل أنت أن تعبد وأنت على كل شيء قدير. اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا ولك الحمد على كل حال. أنت الأول فليس قبلك شيء فلك الحمد، وأنت الآخر فليس بعدك شيء فلك الحمد، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء فلك الحمد، وأنت الباطن فليس دونك شيء فلك الحمد. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وقائدنا وسائقنا ودليلنا إلى رضوانك وإلى جناتك جنات النعيم. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعلنا ممن يحل حلاله ويحرم حرامه. اللهم اجعلنا ممن يقيم حروفه وحدوده. اللهم لا تجعلنا ممن يقيم حروفه ويضيع حدوده. اللهم ألبسنا به الحلل وأسكننا به الظلل وزدنا به من النعم وادفع به عنا النقم واجعلنا به عند الجزاء من الفائزين وعند النعماء من الشاكرين وعند البلاء من الصابرين. ولا تجعلنا ممن استهوته الشياطين فشغلته بالدنيا عن الدين فأصبح من النادمين وفي الآخرة من الخاسرين. اللهم اجعل القرآن العظيم لقلوبنا ضياء ولأبصارنا جلاء
ولذنوبنا ممحصا وعن النار مخلصا. اللهم اجعلنا لكتابك من التالين ولك به من العاملين وبالقسط قائمين وبالأعمال مخلصين وعن النار مزحزحين وفي الجنان مخلدين وإلى حوض نبيك واردين وعلى الصراط عابرين وإلى وجهك ناظرين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم الذي رفعت مكانه وأيدت سلطانه وقلت يا أعز من قائل سبحانه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه أحسن كتبك نظاما وأفصحها كلاما وأبينها حلالا وحراما محكم البيان ظاهر البرهان محروس من الزيادة والنقصان فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. اللهم اجعلنا ممن يقال له اقرأ وارق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا. اللهم اجعلنا لكتابك من التالين ولحدوده متبعين ولأوامره ونواهيه خاضعين وعند ختمه من الفائزين. اللهم اجعلنا عند ختمه من الفائزين. اللهم اجعلنا عند ختمه من الفائزين. اللهم تقبل منا ختم القرآن. اللهم تقبل منا ختم القرآن. اللهم تقبل منا ختم القرآن. اللهم اعف عنا عما صدر منا من قد تقصير أو نسيان أو زيادة أو نقصان. اللهم اجعل ختمتنا هذه مباركة على من حضرها وعلى من سمعها وعلى من أمن على دعائها. اللهم لا تجعل القرآن لنا مماحلا ولا الصراط بنا زائلا ولا سيدنا ونبينا وحبيبنا صلى الله عليه وسلم موليا ولا معرضا. اللهم اجعله شافعا مشفعا. اللهم أوردنا حوضه واسقنا منه شرابا هنيئا مريئا. اللهم انقلنا بالقرآن الكريم من الشقاء إلى السعادة ومن النار إلى الجنة ومن الذل إلى العجز ومن الفقر إلى الغنى ومن البدعة إلى السنة ومن الشرك إلى التوحيد والإخلاص ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع الخير كلها يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم وفق جميع ولاة المسلمين للحكم بشريعتك واتباع سنة نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلهم رحمة على عبادك المؤمنين. اللهم إنا نسألك الأمن في باكستان. اللهم إنا نسألك الأمن في باكستان. اللهم إنا نسألك الأمن في باكستان. اللهم هذا هو وطن المسلمين. اللهم ارحم على اللهم ارحم على باكستان. اللهم ارحم على باكستان. اللهم عليك بأعداء باكستان. اللهم عليك بأعداء باكستان. اللهم عليك بأعداء باكستان الذين يريدون أن يسقطوا جدران هذه الدولة الإسلامية. اللهم عليك بأعداء باكستان.
الذين يريدون أن يسقطوا جدران هذه الدولة الإسلامية. اللهم اجعلهم عبرة للمعتبرين، اللهم اجعلهم عبرة للمعتبرين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع مجيب قريب الدعوات. اللهم أصلح ذات بينهم واهدهم سبل السلام، وجنبهم الفواحش والفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم جازهم بالإحسان إحسانا وبالإساءة عفوا وغفرانا. اللهم انقلهم جميعا من ضيق اللحود ومراتع الدون إلى جناتك جنات الخلود. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه تحت الجنادل والتراب وحدنا. اللهم اجعل القبور بعد فراق هذه الدنيا خير منازلنا وافسح فيها ضيق ملاحدنا. اللهم اجعلها لنا وللمسلمين روضة من رياض الجنة ولا تجعلها حفرا من حفر النار. اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. سبحانك ربنا ما أكرمك، سبحانك ربنا ما أرحمك، سبحانك ربنا ما ألطفك، سبحانك ربنا ما أعظمك. اللهم ما قسمت في هذا الشهر المبارك من خير وصحة وسلامة وسعة رزق فاجعل لنا منه أوفر الحظ والنصيب، وما أنزلت فيها من شر وبلاء وفتنة فاصرفه عنا وعن المسلمين. يا رحمن يا رحيم يا غفار يا قهار يا تواب يا ذا الجلال والإكرام يا كريم الصف يا عظيم المن يا عالم كل نجوى ويا منتهى كل شكوى ويا صارف كل بلوى. إلهنا قد حضرنا ختم كتابك وأنفنا مطايانا ببابك فلا تطردنا عن جنابك، فإن طردتنا فإنه لا حول لنا ولا قوة إلا بك. لا إله إلا الله عدد ما مشى فوق السماوات والأرضين ودرج، والحمد لله الذي بيده مفاتيح الفرج. يا فرجنا إذا أغلقت الأبواب، ويا رجاءنا إذا انقطعت الأسباب، وحيل بيننا وبين الإخوة والأحباب. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك، وأصلح لنا شأننا كله. اللهم يسر حسابنا ويمن كتابنا وبيض وجوهنا وثبت على الصراط أقدامنا. اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وتوفنا وأنت راض عنا يا كريم يا غفور يا رحيم. اللهم اجعلنا ممن يقال له غدا في الآخرة كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. اللهم اجمعنا جميعا في جناتك جنات النعيم مع النبي المصطفى والرسول المقتدى والحبيب المجتبى صلى الله عليه وسلم، ومع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم يا سامع الصوت ويا سامق الفوت
ويا كاسي العظام لحما بعد الموت صل على سيد الأولين والآخرين ولا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفذته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا مبتلا إلا عافيته ولا أسيرا من المسلمين إلا فككته ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. إلهنا ليس في الوجود رب سواك فيدعى وليس في الكون إله غيرك فيرجى. اللهم إنك تسمع كلامنا وترى مكاننا وتعلم سرنا وعلانيتنا ولا يخفى عليك شيء من أمورنا. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء وأنت القوي ونحن الضعفاء. نسألك يا الله أن تعتق رقابنا من النار. اللهم اعتق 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 رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا وجميع إخواننا المسلمين من النار. اللهم أنت أحق من عبد وأحق من ذكر وأجود من سئل وأوسع من أعطاك. أنت الملك لا شريك لك والفرد لا ند لك. لن تطاع إلا بعلمك ولن تعصى إلا بعلمك. أقرب شهيد أدنى حفيظ أخذت بالنواصي وكتبت الآجال. القلوب لك مفضية والسر عندك علانية. الحلال ما أحللت والحرام ما حرمت والدين ما شرعت وأنت الله لا إله إلا أنت. نسألك يا الله أن تجيرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من خزي النار. اللهم أجرنا من كل عمل يقربنا إلى النار. اللهم إنا نعوذ بك من فتنة النار وعذاب النار. اللهم لا طاقة لنا بالنار. اللهم لا طاقة لنا بالنار. اللهم إنا نعوذ بك من فتنة القبر وعذاب القبر. اللهم إنا نعوذ بك من فتنة المحيا والممات. اللهم إنا نعوذ بك من فتنة المسيح الدجال. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله الغفور الرحيم الوهاب العظيم. اللهم اشرح صدورنا ويسر أمورنا وأصلح نياتنا وأصلح ذرياتنا. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب. إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم أصلح شباب المسلمين. اللهم أصلح شباب المسلمين. اللهم أصلح شباب المسلمين. اللهم ردهم إليك ردا جميلا. اللهم ردهم إليك ردا جميلا. اللهم ردهم إليك ردا جميلا. اللهم احفظهم من الأفكار المنحرفة والمسالك الضالة. اللهم اجعلهم قرة أعين لمجتمعاتهم ولوالديهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظ نساء المسلمين. اللهم زينهن بالعفاف والحياء والحجاب. اللهم أعذهن أن يفتن أو يفتن يا ذا العطاء والمن. اللهم اجعلهن مع الحور العين في جناتك جنات النعيم.
اللهم انصر إخواننا المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المظلومين في كل مكان. إلهنا عز جارك وجل ثناؤك وتقدست أسماؤك، ولا حول لنا ولا قوة إلا بك. نسألك يا الله، نسألك يا الله أن تسدد رميهم، وأن تجمع كلمتهم، وأن توحد صفوفهم. اللهم اجمع كلمتهم على الحق والهدى يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في كشمير وفي الشيشان وفي فلسطين وفي أفغانستان وفي العراق. اللهم كن لهم يا رب العالمين. اللهم كن لهم يا رب العالمين. اللهم كن لهم يا رب العالمين. اللهم عجل بنصرهم يا قوي يا عزيز. اللهم عليك بأعدائهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك بأعدائهم. اللهم عليك بأعدائهم. اللهم انزل عليهم رجزك وعذابك إله الحق. اللهم لا تجعل لهم في الأرض راية، واجعلهم لغيرهم عبرة وآية. اللهم اجعل كيدهم في وبال، وأمرهم في سفال، وسعيهم في ضلال، إنك أنت الكبير المتعال. اللهم إنك أهلكت عادا بالريح، وأهلكت ثمودا بالصيحة، وأهلكت قوم نوح بالطوفان. اللهم أرنا بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم أرنا بهم بأسك. اللهم أرنا بهم عذابك. اللهم أرنا بهم قوتك. اللهم أرنا بهم قوتك. يا من نصرت عبدك يوم بدر ويوم أحد ويوم الأحزاب. يا من نصرت عبدك يوم بدر ويوم أحد ويوم الأحزاب. نسألك يا الله أن تجعل ديار المسلمين قبورهم. اللهم اجعلهم وأموالهم غنيمة للمسلمين. اللهم إن كانوا يفخرون بقوتهم فإننا نفخر بقوتك، وإن كانوا يفخرون بزيادتهم فإننا نفخر بأنك أنت الله الواحد الأحد الصمد. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله المتعالي بعظمته ومجده، الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك مسألة المساكين، وندعوك دعاء الخائفين، دعاء الوجلين، دعاء من خضعت لك رقابهم، ورغمت لك أنوفهم، وذلت لك جباههم، وفاضت لك عيونهم. اللهم يا رب جبرائيل، ويا رب إسرافيل، ويا رب ميكائيل، اللهم عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اللهم هؤلاء عبادك رفعوا وكف الضراعة إليك، يرجون رحمتك ويخشون عذابك. اللهم فأعطهم ولا تحرمهم، وأكرمهم ولا تهنهم، وزدهم ولا تنقصهم، وآثرهم ولا تؤثر عليهم. اللهم كن له يا رب العالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم عظيم حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
اللهم إنك تتفضل على عبادك في آخر ليال من شهر رمضان بعتق رقابهم من النار. اللهم فاكتبنا جميعا من عتقائك من النار. اللهم اكتبنا من عتقائك من النار. اللهم اجبر كسرنا وارحم ضعفنا وتول أمرنا واختم بالصالحات أعمالنا وبالسعادة آجالنا. اللهم بارك لنا في أعمالنا وفي أعمارنا وفي أزواجنا وفي ذرياتنا وفي أوقاتنا وفي قواتنا وفي أموالنا وفي جنودنا، واجعلنا مباركين أينما كنا. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم لا تردنا خائبين، اللهم لا تردنا خائبين، اللهم لا تردنا خائبين، ولا من بابك محرومين، ولا من رحمتك مطرودين، ولا من رحمتك مطرودين. من نسأله وأنت المقصود، ومن نلجأ إليه غيرك وأنت المقصود، وأنت رب الكرم والجود، وأنت المعبود. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله العظيم التواب الغفور الوهاب، الذي قال قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. اللهم اغفر لنا في ليلتنا هذه أجمعين، اللهم اغفر لنا في ليلتنا هذه أجمعين، اللهم اغفر لنا في ليلتنا هذه أجمعين. اللهم أعد هذا الشهر العظيم شهر رمضان المبارك علينا أعواما عديدة وأزمنة مديدة، ونحن في صحة وسلامة وحياة سعيدة. اللهم صل على محمد ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصل عليه ما تعاقب الليل والنهار، وصل عليه وعلى المهاجرين والأنصار، وبارك وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.